بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله حباباتي هاد لا فيديو تلقاكم كامل بخير وكامل مهنيين. كما راكم تشوفوا اليوم راح نديروا طبخه، حنوريكم طريقه كيفاش تستحفظوا بالسلق تاعكم. هنايا الزوج تاعي راكم تشوفوا كيفاش عاقبني هاد المره، راح جاب لي الخرشف وزاد جاب لي السلق وجاب لي الحشيشه والمعدنوس. عرفوا الاشياء اللي ما يحبوش يخدموهم الكثره البنات. نبداو على بركه الله. بسم الله. قبل كل شيء راح نبدا بالخرشف. هدايا راكم تشوفوا فيه البلدان الشقيقه اللي ما يعرفوش معناتها الخرشف، كل واحد كيفاش يسميه. حنا هذا هو الخرشف، وهدايا السلق والحشيشه والمعدنوس، القزبر والمعدنوس. هو يجي هكذا طويل. واش درت انايا؟ حكمته قطعته هكذايا اون دو باش تجيني العمليه سهله. ومن بعد واش ديروا باش كي تنحوا هذيك لابارتي الفوقانيه راح نتحصلوا على هاد الاجزاء. كانوا عندك بزاف هاد لي فاي هنايا نحيهم غير بيدك باك. شوفي تنحاو فاسيلمون. دائما شدي الراس التحتاني لهنا الفوقه هكذا باش تجيك العمليه سهله. لا بقات لك شي حاجه في الجوانب غير هكذا بالمصبر تنحيها. هاي ليك عمليه سهله وسريعه تتحصلي عليه نقي هكذايا. دوك انا نمروا كيفاش نحو الخيوط تاعو. قبل كل شيء هكذا دي طرونش تاع القارص احكميهم قطعيهم هكذا لداخل. تقدري تانيك تعصري شويه هكذا. بعد ما تعصريها زيدي قطعيها وحطيها لهنا لداخل. هاي ليك. وباش نحو هاد الخيوط يلزم لنا هاد الموس تاع المنشار مسنن. الموس هدايا تاع الخبز ان شاء الله راه واضح. عندكم واحد صغير دو بريفيرونس، ما عندكمش ديروا كيما انايا واش عليه كبير. المهم شدوه منايا شويه باش يساعدكم على العمل. هكذا راح يعذبكم شويه دو بريفيرونس منا، بصح ماشي تحطوا يديكم هكذايا راح تجرحوا روحكم. هكذا شوفوا غير تروحوا وتجيو راح يتنحاو فاسيلمون هكذايا. هكذا بداو تكركوا فيها تم يتنحاو لكم هذوك الخيوط والخرشف تاعكم يطيب. الخرشف علاش ما يطيب؟ كاين دي فوا يقولوا لك ما يطيبلناش يقعد لنا يابس باسكو ما تنحولوش هاد الخيوط. هذا ما كان. شوفوا كيفاش يتنحى فاسيلمون وفي دقائق تخدمي يعني كونتيتي كبيره وجمنيه. تحبوا تقطعوهم واش راكو حابين؟ راكو حابينهم اما باش تسقوا طعام ولا باش ديروهم ظلمه ولا باش ديروا يعني تقدروا ديروا به حوايج بزاف. هذا الخرشف تقدروا ديروه بالثوم برك وطوماطيش كيما تحبوا ديروه. هنا قبل كلشي سمحوا لي على الصوت تاع لا كوكوط. هكذا لا كيفاه ندير له نحي هاد لابارتي التحتانيه وحدها لابارتي الفوقانيه وحدها باش يجيني ساهل في الغسيل تاعو. ونحطها هكذا داخل الباسينو اللي راح نغسل فيها هاد الزرق. وهاد لابارتي اللي تبقى لي راكم تشوفوا لهنايا تلقاوها كامل منين نحوها تلقاوها كامل حمراء كامل خصراء هكذايا. راكم تشوفوا فيها نسيو نحيو كامل هذوك اللي ما نستعملوهمش باش تجينا بطريقه سهله. هنا راهو خاصو حتى لهنا لتحت. كاين دي فوا تنحي غير شويه برك، كاين دي فوا بصيف عليك تنحي بزاف. نحل هذاك الخيط اللي باش كانوا رابطينو ونشوف لهنا بقيت هكذايا لي خاسرين كيما دوقا. هاي ليك لهنا كيما نقولوا نقوه من هذوك الشوائب اللي فيه هذوك اللي فاسدين الورق اللي فاسدين كامل. تلقاي دي فوا هكذا لاصق كيف نحيلو كامل هذوما. هنا نحل الماء عليه تغمر ليه كامل هنايا بالماء هاوليك. ومن بعد نحكم هاد الاوراق كيما راكم تشوفوا نوقفوهم هكذا ونضربوهم. علاش نديروا هاد الطريقه؟ باش نحيو كامل الا كانوا كاش حشرات لداخل ولا اي حاجه راح تهبط لكم بهذه الطريقه اللي تخلطوا بها السلق تاعكم. هنا دوك نمروا الحشيشه والمعدنوس.
اللي هي القزبر والمعدنوس. تقدري تسيباريهم وحدهم. وكاين اللي يديروا في طيابهم دائما كيما حنا الشوربه نديروا لها حاجه حمراء، نديروا لها كيما يقولوا الحشيشه مقطفه اللي هي الدبشه، والحاجه البيضاء نديروا لها المعدنوس. وكاين دي بلا يتخلطوا، ديري حشيشه والمعدنوس في زوج الجوز. دوكا لهنا تقدري تسيباريهم، ديري المعدنوس وحده والحشيشه وحدها، ولا كنتي رايحه تخبيهم الا فوا خلطي كل حاجه الا فوا. انا لهنا الحشيشه خليتها وحدها والمعدنوس هاوليك. دوك واش ديري؟ احكمي هكذا تاني الموس، حلي هاد العقده اللي باش راهم الخيط اللي باش راهم هنايا شادين هاد الربطه. ومن بعد لهنايا شوفي كي شغل تنقيه لي بارتي هادوك اللي فاسدين نحيهم كامل هامليك. تحلي غير هكذا برك راح تعرفي. كيما لهنا ما كاش بزاف، غير لهنا شويه. هادوك لي بارتي اللي تلقايهم صفوره، لي بارتي اللي ماشي ملاح، هادوك كامل نحيهم هكذايا هكذا. بعد ما تنقيهم كامل اللي تنقيها بعداك حطيها في باسينه. وهنا قبل ما ديروا هاد العمليه، قبل ما تحطوها في الباسينه، لا بارتي الفوقانيه هذيك اللي فيها بزاف الارصان، هذه ما فيهاش بزاف الارصان، على بها ما بديتش بهذيك. لا بارتي اللي فيها الارصان بزاف نحوها هكذا وحدهم. هذوك الارصان نحيوهم وحدهم كيما درنا في السلق. ولا بارتي التحتانيه خلوها وحدها. وكملوا كامل العمليه هكذا. هنا نفس الطريقه راح نستعملها مع الحشيشه والمعدنوس. نغمر الحشيشه والمعدنوس تاعي بالماء، نخبط فيهم مليح مليح باش يروح كامل هذاك التراب. تحبي تخدمي بالبارتي، تحبي تخدمي على فوا، ومن بعد تعاودي الماء هكذايا. كل حاجه راح يخرج لك منهم. لازم هاد الحركه باش يروح لك كامل هذوك، لا كان كاش حشرات تراب كل حاجه راه يهبط في الاخر. شيلي الباسينه تاعك وعاودي الكره هكذاك واحد 3 خطات ولا 4 وخلاص هاكي غسلتيها. ومن بعد حطيهم في باسينه ولا في اي حاجه يعني عندك. انا دائما ندير في الجفنات يعني نزيد عليهم الماء، نغمرهم بالماء، نزيد لهم شويه تاع الخل، نخليهم دقائق ونعاود نحيهم نشفهم ونبدا نقطع فيه. هاوليك كيما قلت لكم لهنايا حطوه على نار قويه. تقدروا تقطعوا ديريكتومون، تبداو بلا بارتي هذيك الفوقانيه تحطوها هي الاولانيه، ومن بعد تزيدوا الاوراق هذوك اللي من تحت وتخدموا. هاوليك هنا راني قريب نشفو، لازم ينشف تماما الماء هذا اللي راكم تشوفوا فيه على نار قويه. خلوه حتى ينشف تماما ومن بعد طفوا عليه وخلوه يبرد. وفي الاخير راح نحطوه في لي ساشي تاع كونجيلاتور ونديروه لتما الحين الاستعمال. كي تحبي تستعمليه حطي لا كونتيتي اللي راكي حابه نتيا، حطيها في الساشي وتجبديها ديريكتومون. لازم من كونجيلاتور ديريكتومون للمقله تاعك واش راح ديري، ما لازمش ديكونجليه ومن بعد ديري هكذاك ما يجيكش مليح. هنا دوك نمروا للحشيشه والمعدنوس ولا الدبشه والمعدنوس، كل واحد كيفاش يقولها. تقدري لهنايا تنشفيها في هذه اللي نشفوا فيها الشلاضه، اللي ما عندهاش تحط لهنايا فيها حنايا تحكم منديل تاع المطبخ، تحكم هكذا ان كونتيتي، تغلق عليها هذا المنديل مليح. طريقه تاع بكري تاع جدودنا هكذا كانوا يديروها. ومن بعد تبداي تخطي هكذايا في العين، تبداي تخطي. شوفوا هنا الماء يبدا يحبط، تنشفيه مليح مليح. ومن بعد كي تخرجي كامل هذاك الماء منه سي هكذا مسحي شويه هكذا بالمنديل راح ينشف لك كامل. اون فوا تنحيلو كامل الماء قلت لكم نشفوه كامل هكذا وقطعوه عادي، حطوه في بويطه وحطوه في كونجيلاتور. بصح كي تحطوه في كونجيلاتور ما لازمش تحطوه في الرف الفوقاني، لازم تحطوه في الرف التحتاني. راح يقعد لكم ان شاء الله حتى عام يقعد بهذا لا كولور تاعو. بصح تانيك
شرط واحد اخر، لازم كي تتجبدي حطي لا كونتيتي اللي راكي حابه واش تسحقي نحيها وعاودي رجعي تمتم كونجيلاتور في لابارتي التحتانيه الاولانيه ماشي في الرف الثاني. يقعد لك ان شاء الله حتى عام، يقعد بريحته، يقعد هكذا خضر، يقعد ما شاء الله. احكمي كميه قيس ما تقدري تخدميها هكذا، قيسي يدك. انا عندي الموس تاعي راهو لهنايا مليح، لازم الموس يكون حاد. احكمي هكذا كميه وبداي قطعي فيها، يحكمي قيسي يدك باش هكذا تعبزي مليح كي تكوني تخدمي هكذا باش يتقطع لك مليح المعدنوس تاعك ولا الحشيشه. ما تضليش تستفي فيها هكذايا، راح تجيك العمليه سهله اكثر واكثر. هاي ليك راني قطعتها نورمال كلي راه مستفى. هنا تحكموا الخرشف تاعكم وتقسموه كيما راكم تحبوا، حبيتوه دولمه، حبيتوه طاجين، حبيتوه لهنايا بالبيض، يعني كيما تحبوا ديروه. المهم تحطوا لا كونتيتي اللي راكم حابين وديريكتومون غير تبداو تقليو في الدوزين تاعكم. هذايا كي يوصل وقته ترمو ديريكتومون كونجيلاتور المقله ولا الطاجين تاعكم ولا كيما تحبوا. دوك لهنايا قلت لكم راهو طايب نص طياب، ولا تقدروا ميم طيبوه يعني يقعد غير تولو تبرك هكذا. النساء العاملات اللي راهم حابين يعني يزربوا في الطياب تاعهم ومن بعد نحولوا له هو هكذا. كان هذا هو لا فيديو تاع نهار اليوم. راكم تشوفوا تقدروا لهنا ديروا المعدنوس تاعكم في اون بواط تاع كونجيلاسيون، ولا تقدروا ديروهم ميم لي بواط هكذايا تاع مارسون تاع سمن مدينه يعني تاع لا كريم ايس كريم، يعني تقدروا هاد البوايتاني تقدروا تستغلوهم وديروهم. غطوهم هكذا، هذه لا بارتي التحتانيه تاع المعدنوس وهذه لا بارتي الفوقانيه هكذايا. غطوا لي بواط تاعكم وقلت لكم حطوهم في لا بارتي التحتانيه، ما يصرالها والو. صدقوني تقعد لكم ان شاء الله حتى عام حاجه ما يصرالها. وهادو كيف كيف هادو خدموا بهم تاني، قلت لكم ديريكتومون كونجيلاتور الحاجه اللي راكم حابين طيبوها. المهم تقسموا لا كونتيتي اللي راكم حابين وخلاص. نتمنى ان شاء الله لا فيديو تاع نهار اليوم يكون عجبكم. اللي عندها فكره تاني تقدر تكتبها لنا في لي كومونتير هكذا باش نسهلوا على بعضنا برك العمل. ما بقى لي غير نقول لكم كالعاده دمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو واحد اخر ان شاء الله.